في هذا الفيديو نحكي لكم بالتفصيل أحداث الحلقة الثانية من مولانا بعنوان خيط إلى الجنة على روتانا دراما رمضان 2026. الحلقة اللي فيها جابر بدأ يعيش كذبته كاملة، لكن شقيقه سليم الحقيقي شهلة نور علي وصلت وهي غارقة بالدم جاهزة تكشف سره. أولاً، جابر يلعب دور سليم العادل، صلاة أولى مع القرية. تبدأ الحلقة وجابر تيم حسن يحاول يثبت قناعه، يروح على المسجد اللي بناه جد سليم أول مرة يدخله. الإمام يرحب فيه كسليم العادل آخر عائلة المولى. الناس يتجمعوا حواليه يبوسوا إيده ويطلبوا الدعاء. جابر يصلي معهم صلاة الصبح، يحس بالقوة الأولى من القناع. الناس تشوف فيه الأمل، لكن داخلياً مذعور، كل لحظة يخاف حد يعرفه أو يشك فيه. الشيخة فاطمة منى واصف تقول له: أنت خيطنا للجنة، القرية كانت ميتة من غيرك، القرية كانت ميتة من غيرك. ثانياً، وصول شهلة، الدم والشك الأول. فجأة في الضحى تصل شهلة نور علي شقيق سليم الحقيقي، غارقة بالدماء، مصابة بطعنات من زوجها العنيف. الناس يهرعوا ينقذوها، جابر يحاول يساعدها لكن يتجمد لما يشوفها. شهلة في حالة صدمة، تحكي عن زوجها اللي ضربها وطعنها بعد خناقة. الناس يودوها المستشفى، لكن هي تصر تبقى في بيت العادل. جابر داخلياً يرتجف، هي الوحيدة اللي ممكن تعرفه على طول. يحاول يبعد عنها لكن مصير يجبرهم يتقابلوا. ثالثاً، الشك يبدأ، جواز السفر المفتوح. في البيت شهلة تسترح شوي، تطلع على أغراض البيت، تلاقي جواز سفر سليم العادل مفتوح على الطاولة. تقارن جوازه بوجه جابر اللي قدامها وتشك فوراً. تسأل الخادمة: سليم رجع متى؟ شو صار فيه؟ الخادمة تقول: رجع فجأة بس ما بيحكي عن ماضيه. شهلة تقرر تراقبه بنفسها، حاسة إنه مش سليم الحقيقي. جابر يحاول يبتعد، يروح يتجول في القرية، يشوف الناس عم يتكلموا عن عودة العادل، يحس بالقوة، لكن الخوف من شهلة بيزيد. في آخر الحلقة شهلة تقوم من السرير، تلقي جابر لوحده في الصالون، تقف قدامه وتقول بصراحة: أنت مين؟ هاد مو سليم أخوي. جابر يتجمد، يحاول يضحك: شو قصدك؟ أنا سليم. شهلة تصرخ: جوازك قدامي، عيونك مختلفة، طريقتك بالكلام غريبة. الناس يدخلوا، التوتر يملأ البيت. جابر يحاول يهدئ الجو، لكن عيون شهلة بتقول: السر رح ينكشف قريب. تنتهي الحلقة على هالمواجهة المفتوحة. جابر في مأزق، القناع بدأ يتفكك، شهلة مصرة على الحقيقة والقرية واقفة تشوف. لو حسيت الملخص رجع لك الحلقة الثانية، لايك واشتراك للحلقة 3 غداً.